بتاريخ 22/1/92 كنا في فندق الرشيد نعيش ليلة زواجنا الأولى. بتاريخ 22/1/93 كنا في مقبرة النجف نواري جسدك. أنا للحزن بعدك والدموع شرابي والدموع دم نجيح. يقولون التصبر عنك أجدار ولكني أنا لا أستطيع. أبيني من كل السلوان قلبا جديدا لا تضيق به طلوع، وعينا لا تظل تسف دمعا، وروحا لا تهدمها الصدوع. ولا تمضي فإن شتات عقلي إذا ما ضعت يا أملي يضيع. يا أم المنور كلمينا، كلانا ذلك الطفل الرضيع. لمن تبقين لي حزنا وصمتا وبنتا لا تني أبدا تلوع. فداك منور وفداك روحي، فهلا أنني ذاك الصريع. أنا والله بعدك عبء عمر ينوء بحمله جسد وجيع، ينام مع الذهول ويحتويني، وتدهمني الفجاءة والخشوع. أسائل عنك كل أخ وأخت وذا قربى، ولا أحد سميع. كأنك قد مضيت إلى سبيل خلاء ما لسالكها رجوع. أقلب ذكرياتك وهي نهو يقلبها معي زمن شنيع. وأبحث عنك في كل الزوايا وأصحو حينما الدنيا خجوع. ثيابك أغفرت من كل أنس ولا ذاك الشذا منها يطوع. ووركتك الدفيئة ليس فيها حضورك وابتسامتك السطوع. أفي يوم يمر علي عام وشملي فيك ملتم جميع. تمد إليك كف مرتك الثاني
لها ناب ومخلبها فظيع وتخطفك المنون أمام عيني وأدفعها ومن لا يستطيع. يمر علي عيدك مثل ذكرى وقد شحبت وأذبلها السطوع. لقد أعطيت حد تعبت بذلا وحد وقعت إسحال الوقوع. لقدرك أن يضيق ثمل لقلبي وأرض الله لي قبر وسيع يشق علي يا أملي وروحي غيابك. ذلك الخطف السريع أفي لمح يصير إلى تراب. نسيق الشعر والوجه البديع ويحضر ذلك الجسد المزكى. لهيب الشمس والبرد الصقيع. ألا إن المصيبة فيك جلا وفقدك هكذا حدث مريع. رأيتك قد على الشفة اختلاج وقد طب ذلك الوجه الوديع. ومنكرة علي دموع عيني فبعدك إنني الرجل الجزوع. وكل الزاد لي في الحلق صاب وكل الماء لي سم نقيع. لقد غادرت حين مضيت صبا يجند به للقياك الولوع. لمن تبقينه دنياه دنيا بلا معنى وعالمه صديع.